بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإدرته بأداد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإدرته بأداد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد النبي الأم وآله وأصحابه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأم وعلى آله وسلم. صلى الله عليك يا محمد نور من نور الله. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد دقت حليتي وأذكرني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد دقت حليتي وادركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإدرته بأداد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإدرته بأداد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد النبي الأم وآله وأصحابه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأم وعلى آله وسلم. صلى الله عليك يا محمد نور من نور الله. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم
صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد دقت حليتي وأذكرني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد دقت حليتي وأدركني يا رسول الله.